سلام ومرحبا بكم في قناة ماتسيب إليميتي. مرجو الاشتراك، ابوني، تفعيل الجرس، وخصوصا البارطاج باش هذا الفيديو يوصل للجميع، حيت بزاف مازال تالفين وما عارفينش شنو يخدموا بالضبط. اكيد عرفتوا علاش نهضروا اليوم. بطبيعه الحال الاطار المرجعي الخاص بالامتحان الوطني شهاده البكالوريا 2020، واللي عاد صدرته الوزاره بعد قليل وحصريا اليكم عبر قناتنا. الاطار المرجعي اللي غنشوفوا في هذا الفيديو ديال الرياضيات خيار فرنسيه، وراني مره نترجم للصحاب العربيه. المسالك علوم تجريبيه، علوم الحياه والارض اس في تي، وعلوم فيزيائيه بي سي. على بركه الله نبداو. كما اني نخلي لكم رابط البي دي اف في الديسكريبسيون. راه الاطار المرجعي خصو يولي هو الرفيق ديالك، والرفيق ديالك ولا الصديق اللي خصك ديما يكون معاك، بحال الدستور ديالك اللي تمشي عليه باش ما تتلفش وتضيع الوقت في شي حوايج ما كاينش، وتركز بالضبط على داك الشيء اللي كاين. وحاول كل فقره تشوف في الاطار المرجعي حاول تربطها بمثال من تمارين ولا امتحانات سابقه. كما اني ان شاء الله نعاونكم في هذه القضيه عبر الجروب ديالنا مات فيزيك اس في تي ليسي ماروك. دونك كما كتشوفوا هنا عندنا يعني الدرس اللي راكم عارفين راه كاين كامل، هما لي سويت نيميريك. دونك هاد لي سويت نيميريك فيه 5 ديال لي زاكس. اول حاجه utiliser les suites géométriques et les suites arithmétiques pour étudier des exemples des suites de la forme n plus 1 est égal à n plus b et n plus 1 est égal à n plus b على cn بليس دي. دونك غالبا غتلقاو شي تمرين في لي سويت، اما يعطيكم هذيك لا سويت ديال لا فورم الاولى ولا لا فورم الثانيه. ابري utiliser les limites de la suite de référence. كنهضروا على نوطامون سويت جيومتريك كي ا بويسونس ان ولا ا بويسونس ان، اي لي كريتير دو كونفيرجونس، داكشي اللي فيه وحده صغر من وحده ولا التي ولا الجندارم والتأطير، داكشي ديال التأطير. دونك pour déterminer la limite d'une suite numérique. Après, qui a déterminé la limite de la composite d'une suite et d'une fonction continue. واحد suite ومع fonction. كاينه الاكس الرابع هو ايتيدي لا كونفرجنس، واحد السويت عندها علاقه بفونكسيون بالداله. هذه جو بونس انا جو بونس ماجستيم غيمشيو في الاتجاه الاول، يحطوا تمرين مستقل ديال المتتاليات، مي اون سي جامي ممكن يديروا كاع لي دوكا. Cinquième, donc utiliser les switches pour résoudre des problèmes variés ici de domaines différents. هانتوما سطروا على هادي وما علموكم، يعني يقدر يعطيك واحد البروبليم صغيره جايه من ليكونومي ولا مثلا داكشي ديال الفوائد. دابا نعطيكم تمارين تشوفوا بحال الشكل ديال الفوائد في البنكه، كتفاري واحد الفورم ديال سويت جيومتريك. كيقول لك مثلا العام فوقاش يولي عندك قدا ولا بحال هكا شي بروبليم في ليكونومي ولا في الاندستري. المهم سي جامي. بالنسبه للدوزيام بارتي ديال لاناليز اللي فيها هذاك الشيء كامل اللي كتعرفوا على لي فونكسيون، يعني الفونكسيون من ديرو اف حتى لسيدو اف. عندك الاولان الكونتينيتي، ليميت يعني نهايه عدد المحدات واتصال. من بعد قال لك اسيدي ديتيرميني ليماج دان سيغمون دان انترفال باغ اون فونكسيون كونتيني ولا ستريكتومون مونوتون. دونك صوره مجال وداك الشيء خصكم تضبطوه مزيان. Après, appliquer le théorème des valeurs intermédiaires pour étudier certaines équations. Une équation pour étudier le signe de certaines expressions. Théorème des valeurs intermédiaires ou appliquer le théorème de valeurs intermédiaires dans le cas d'une fonction continue et strictement montante sur un intervalle pour prouver l'unicité de la solution. دابا هنا انا جيستيم يقدروا يعطيو بحال هكا دي ماشي مساله، يقدروا يعطيو حتى بحال هكا دي زيكزيرسيس، واحد لي زيكواسيون يقول لك مونطري بان ادمي او موان اون سوليسيون وكذا ممكن. 5 étudier la dérivabilité d'une fonction numérique ou un point ou sur un intervalle. Tu as déjà que tu as déterminer la fonction dérivée d'une fonction numérique. Oui. Déterminer la monotonie d'une fonction. C'est ce l'étude de fonction. Déterminer le signe. Déterminer le signe d'une fonction à partir de son tableau de variation. C'est jamais يقدروا يعطيك tableau de variation ويقول لك جبد له السين ياك، ولا كتلقى في ديك الفونكسيون الاولى اوكسيليير. Déterminer le signe d'une fonction à partir de sa représentation graphique. تلقى واحد l'exercice ثاني هنايا من représentation graphique يقول لك جبد له السين ممكن. Résoudre graphiquement des équations de la forme f de x égale g de x ou f de x inférieur égale g de x. Après déterminer la dérivée, le monotonie, fonction réciproque داكشي كامل. Représentation graphique.
résoudre des problèmes d'application concernant les valeurs minimales et les valeurs maximales. داكشي غالبا في الفيزيك، ولكن تقدر تلقاه فوقاش كتوصل الماكسيمال المينيمال ملي الديريفي كيكون ايغال زيرو. utiliser la dérivée première dérivée seconde pour étudier une fonction هادشي ديما كاين. و prouver certaines inégalités من l'équation ديال التانجونت. هنا ممكن نخدمو شي اكزامبل après. étudier des fonctions ou décomposer des fonctions figurant au programme et représentées graphiquement. Donc ensemble définition, éléments de symétrie, périodicité, le monotonel, branche infinie, tangente, concavité, le point d'inflexion de Chikamel. Déterminer les fonctions primitives et des fonctions isielles. Primitives, ce qu'on apprend. Après, utiliser les formules de dérivation pour déterminer les fonctions primitives d'une fonction sur un intervalle. Bien dérivé ou primitive. Maîtriser le calcul هنا يكون واحد ليكزيرسيس غالبا. maîtriser le calcul algébrique sur le logarithme. نقدر نعطيك واحد ليكسبريسيون فيه اللوغاريتم ونقول لك سامبليفي مثلا. maîtriser la résolution des équations des inéquations et systèmes logarithmiques. هنا راه مهم هادشي معادله متراجحه ولا نظام فيها اللوغاريتم، تبدا بالدومين ديفينيسيون تم غادي للحلول. دابا نشوفوا امثله. reconnaître et appliquer le logarithme décimal. bon, c'est très important. ممكن تلقى كاع في داك البروبليم ديال اللي سويت الاول. maîtriser l'étude et la représentation graphique des fonctions contenant des fonctions logarithmes népériens. هادي راه ما نناقشوهاش لان هذيك لا فونكسيون ديما راه يكون فيها اما اللوغاريتم اما الاكسبونسيال. هي جات من بعد قال الاكسبونسيال نيبيريان. النقطه 22 maîtriser les limites de base ديال الفونكسيون اكسبونونسيال و تابليكيهم. دونك والميتريز ديال الايتيد ديال اي فونكسيون سواء فيها اللوغاريتم ولا ليكسبونسيال هادشي راه باين معروف، ماشي مكاينش شي اسرار. ابخي قالك اسيدي ميتريز ليتيد ديال لا ريبريزونطاسيون دي فونكسيون كونتونون دي فونكسيون اكسبونسيال كدا ممكن فونكسيون مخلطين شويه فيهم دي بولينوم وفيهم اللوغاريتم ولا ليكسبونسيال. utiliser une fonction primitive ou la technique de l'intégration par partie. نتوما معلوم l'intégration par partie راه كاينه. هاد لانتيغاسيون بار بارتي غنشوفو شي ديزيكزيرسيس فيه دوكا اما تكون مع اللوغ ولا مع ليكسبونسيال. داكشي راه سامبل. بالنسبه للالجبر هاد العام راه الدروس اخرين طاروا ديال الالجبر بقى درس واحد هو النومبر كومبلكس. دونك داكشي النومبر كومبلكس دو باز ميتريزي لو كالكول الجبريك وديك لي زيكريتير الجبريك تريغونوميتريك اكسبونسيال داكشي ضروري. باسي دي لو كريتير الجبريك على تريغونوميتريك بيان سور والعكس. لينياريزي دي مونوم تريغونوميتريك. بون لينياريزاسيون داكشي راه هو كيف كنا في ليكزام ديال 2015. traduire les notions géométriques suivantes: distance entre deux points, mesure des angles, alignement des points, collinéarité, كاع داكشي ديال الهندسه utilisant les nombres complexes. exprimer la translation, la motricité, rotation ياك الازاحه والتحاكي والدوران ونستعملوا les nombres complexes bien sûr. reconnaître une translation, une motricité, une rotation à partir de leur expression complexe. العكس دابا تجبدهم ماشي نعطيهم. utiliser les nombres complexes pour résoudre des problèmes de géométrie, alignement, orthogonalité, etc. résoudre هادي راه ضروري كتكون واحد ليكواسيون دوزيام دوغري وهادوك لو كوفيسيون ا بي سي كيكونوا ريال ماشي كومبلكس بحال سيونس مات صافي. ولا ممكن يطلعوا شويه يقول لك ا زد اوس على بويسونس 4 بلس بي زد او كار بلس سي. هنا دير شونجمون دو فاريابل ترجعها ا زد او كار. هي اللي قال لك اخيرا résoudre des équations dont la résolution se ramène à la résolution d'une équation de second degré à une seule inconnue à coefficient réel. دونك هادشي اللي كاين بالضبط. انا نخلي لكم البي دي اف في الديسكريبسيون. حاولوا كل بارتيه تربطوا بها امثله باش ما يبقاش عندكم ضبابيه وتعرفوا شنو كاين. كما انتظروا نشوفوا الاطر المرجعيه ديال المواد الاخرى، علوم الحياه والارض والفلسفه والانجليزيه وحتى الشعب الاخرى. وما تنساوش الاشتراك لان مازال نقدموا امثله وامتحانات. السلام عليكم.